السنة بالعمرة فد واحد، احنا جايين خلصنا من الطواف بالكعبة الشريفة، جاني فرد واحد قال لي: شيخنا بروح أجدادك. قلت له: إيه خير؟ قال لي: لو واحد من الصحابة غير علي بن أبي طالب مولود بالكعبة ما صار هذا جزء من الحج؟ لو غيره مولود ليش هالرجال هذا على الأقل أحط لي فد علامة أن هنا انولد علي بن أبي طالب، والشكل هنا آخر هذا في قلب الكعبة انولد، ولا إلى ذكر ولا تلقى رائحة، ليش هالشكل؟ قلت له: على كل حال هسه أنت قد تسيء الظن، ما أدري قد يكون مو موجودة أو قد يكون موجودة، بس على العموم هذا الرجل محسود، ومو بس اقتصر الأمر عليه، لا مو بس عليه، صعد لي فوق الأبو ونزل الأولاده، مو الشكل؟ يعني الواقع هو أورثهم، ترك لهم يعني تركة ثقيلة.